شوفوا الاخوان، اللهم بارك، سبحان الله، هاد المياه اللي كتخرج وسط هاد الجبال. هانتوما هنا في النواحي ديال إملشيل، بالضبط الدوار ديال آيت علي وكو. اللهم بارك، راه سبحان الله، هاد المياه راه سخون، واخا حنا في فصل الشتاء، وصالح للشرب، وزادت الكثافة ديالو هاد الايام، خصوصا في هاد اليومين الاخيرين، ربما حيث بسبب ان الجو ولا سخون، الثلج اللي كاين في الجبال ربما بدا تيذوب، داكشي علاش زادت الكمية ديال هاد العين. اللهم بارك، نعم الخير، تبارك الله. وداعا للجفاف. انتما راه منظر يستحق انك تزوروا. الناس اللي بغاو يزوروه، راه هنا الطريق اللي كتدي من إملشيل ال centre، الناس اللي جايين من تينغير ولا حتى الناس اللي جايين من إملشيل. اللهم بارك.